وسمعوا هذوك اللي كيعايروا المثليين، بزاف عليكم المثليين. المثليين كاينين ولاد الجواد ولاد رجال الله، وكيهبطوا العادات وكيهبطوا الذبيح وكيديروا البركات ديال الحاجة مليكة بالطقوس ديالها، وكيديروا البركة ديال حمادي. ويعطيكم مصيبة انت وحمادي ولالاك مليكة، يعطيكم مصيبة بثلاثة. بقالي ها هو عقلي عليه وتقولي راه ما قلتلكش. هذا المصيبة هذا هو، وقلبوا ليه على لله مليكة. ديه هو وحمادي ولاله مليكة. يعطيك مصيبة يا ربي يا ربي يا ربي، تحيدهم في نهار واحد. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله. شوفوا هذا. ديال العسكر. لا حول ولا قوة إلا بالله. خلعوا فهمته كريستيانو. والله حرام. شوفوا هذه. هادو اخوتي هما اللي تيتعلموا وتيخلوه في بنادم مقاس. تتفكر داك الفار اللي كانت تتعلم به وتدير لك صافي، تخلي لك تما خايط ولا غدا ترجع عندهم يحيدوا لك الخايط، ترجع عندهم مرة اخرى يحيدوا لك مقص، والمرة الثالثة يديروا لك سلسلة. فوقاش ما بغاو يحلوا لك قال لهم ديروا لي سلسلة. مسكينه والله الا الطب صعيب. ضحكتني مسكينه والله ضحكتني. وي يا دكتورة يا دكتورة، لا اله الا الله. شوفوا هذا كسكسو. God have mercy upon us. كسكسو. لا اله الا الله. هنا ما كاينش الغسيل اليدين، الكسكسو غفلت طارت عيني. ابو صيبه انا والله. ودابا هذا شو غيدير لهم؟ خصو يشدهم من رجلين يهبط لهم داك الكسكسو. لا اله الا الله، لا اله الا الله. شوفوا هذا. ما عبرش الوقت، الوقت باش درت صورة اوتوماتيك ما عبرش الوقت. تعاق عند صاحبه بقى فيا. لا اله الا الله والله العظيم الموت الضحك اخوتي مع هادو، والله الا الموت ديال الضحك. نشوفوا شنو عندنا هنا، نشوفوا هذا. السبسي السبسي. سبحان الله العظيم. هاد صحاب السباسات تلقاهم tranquille زوينين، يخرج بالليل يجلس حدا الدار يجبد داك السبسي ولا مطوي والدكيكه ديال لاتاي وصافي تيدوز فلان من حدا السلام عليكم، ضرب شي شقيفة، لا لا هاني جاي هاني جاي صافي سير. يدوز الاخر عاوتاني السلام عليكم، ضرب شي شقيفة، اي اخوي اي. تلقاهم ظرايفين يعاودوا النكات يضحكوا ينشطوا، ما تيأذيو حد بعدا ما والو. الله يعفو، الله يعفو عليهم ويعفو على الجميع ان شاء الله. المهم حنا نهضروا على هذيك الجليسه اللي دار عجبتني. لا حول ولا قوة الا مصيبة انا والله، ومصيبه انا ها باش تعرفوها. واخا سيدي شوفوا لكم شي حاجة مع حسن زويونه زويونه. هذه ماشي زوينة ولكن نشوفوا هذه المصيبة. وحق الله الا كثرت العيب كتضحك والله. ما تعرفوا شنو عندي، اقسم لكم بالله العظيم لا تبكيو معايا وحق الله. يعطيك مصيبة. اش عندك؟ اش عندك؟ هذيك الدودة اللي فيك غادي تحيد عليك البقالي، صافي. عكاشة تنتظرك، عكاشة تنتظرك وترحب بك وترحب بامثالك يا ايها اللعين. هذا مول الحنة وعليه درنا الحلقة. هذا مول الحنة، هذا ملي شاف كل شيء تشدو قلبها قران قلبها. ولكن انا ما غاديش ندير لكم هذاك الشيء هنايا، لسنا منافقون. نديروا اللي هو الشخص ديالو، ماشي حتى خفتي ونوض يجود يعلم مصيبة كحلة. نقاش الحنة معروف، قال لك نقاش الحنة. ملي تيخرجوا لي البقالي، ها هو ها هو ها هو، يعطيه مصيبة ان شاء الله، ملونة مزوقه فيها الالوان، اذا راهم هاد الالوان. وما اصلا من الاولين. يعطيك مصيبة، يعطيك مصيبة مصيبة مصيبة، انت وامثالك تكون مصيبة. والله اكثر من هادشي بعد ما نقول لك يعطيك مصيبة. شوفوا هذا No, bro. هاد اللعب هذا راه خطر، يقدر يوقف القلب، يقدر يدير شي حاجة. هذا راه جا غير في التلفازه وصافي. راه بلا ما تيشوف داك ديال الخوف ومدرك. هادشي كان فيا. انت ملي ما بقاش تتفرج في الافلام ديال الخوف ما تفرجش فيهم. علاش دير على عينيك هكا هكا؟ ويلي شنو غدير، شنو غدير؟ وانت راك بوحدك مخلوع، عاد زادتو. ومصيبه على الله الى مصيبة. والصراحة اخوتي، والله لا الصراحة. شوفوا هذا. الله اكبر الله اكبر. اويلي والله لا، والدراري ملائكة بعد ما نقولوا. حق هذيك باش ضربتيه، هذيك غادي يدسها حتى تكبر، وعاد يجبدها وعاد يفكرك بداك الشيء اللي درتي ليه اليوم. والله الا مصيبة انا، والله لا اله الا الله. نشوفوا هذه. يد في يد، كنقول يد في يد، اللي عنده غيره على بلاده وعلى وليداته وعلى احفاده وعلى اصله، يد في يد. الشطابه، كل شيء يقول الشطابه، الشطابه المواقع ديال وهي خوتي الشطابه، الشطابه والله خوتي لا الشطابه مصلحة لينا حنا وليداتنا وكل شيء. علاش بنادم ما يديرش فيديوز بحال هكا، يضحك مع خوتو، يضحك مع احبابو، مع المغاربة ديالو اللي كنموت عليهم انا، الى دابا دخلوا معايا في القناة. ايوا هادشي اللي كاين. البقالي حنا وجدنا لك هاد مول الحنة راه في الطريق، وباقي الاخرين عاوتاني. الى هنا تنتهي حفلتنا وسهرتنا وفيديونا. نتمنى لكم الخير ان شاء الله، وما تبخلوش علينا بواحد ال commentaire واشتراك في القناة. تنبغيكم ونموت عليكم ديما، نبغيكم. تشاو.